دكتور المنتجات اللي ممكن تعمل لي بيرجنج عشان ابقى عامله حسابي كده من قبل ما ودي استخدمها. هتكون أهم نصيحة في السنة الجديدة، وده بارت 9. اول حاجه الريتينويدز كلها مشتقات فيتامين ايه، كلها بدون استثناء، سالسيليك اسيد، جلايكوليك اسيد، ازيليك اسيد، البنزويل بروكسيد. الحاجات دي كلها ممكن تعمل لك بيرجنج في اول استخدامها، ولكن تاثيرها بعد كده بيكون تحفه جدا لو بشرتك خدت عليها. الحاجات اللي ممكن تعمل لك بريك اوت، تحسس لك حاجز البشره، تدمر لك بشرتك، هي العطور، المنتجات اللي فيها كحول. منتج مثلا تركيز الماده الفعاله فيه كبير جدا، ريتينول بنسبه عاليه جدا، استخدمتيه ايام كتير فجاه دخلتيهوش بالتدريج. منتج ايدوجينيك الريت بتاعه عالي جدا، فسدلك المسام وعمل لك رز كومودونز كده في بشرتك. وعامه عشان تتجنبي ان يحصل لك بيرجنج بشكل عنيف جدا، او ان يحصل لك بريك اوت وحاجز بشرتك يتدمر وبشرتك تضرب حبوب، لازم اي منتج جديد تستخدميه استخدميه لوحده، تخليش مواد فعاله كتير جدا في الروتين بتاعك وتمشي ورا الترندات. منتج واحد بس عشان لو حصل منه اي مشكله تبقي عارفه ان هو من المنتج ده. تينول استخدميه مره واحده بس في الاسبوع، كفايه جدا اول شهر. لما بشرتك تاخد عليه زودي مرتين في الاسبوع. لكن ما تبدايش حاميه قوي عشان تشوفي نتيجه اسرع، لا انت كده بتدمري بشرتك. ولو حصل يا ستي ولقيتيه بريك اوت وبشرتك كلها ضربت حبوب، وقفي اي مواد فعاله، اهتمي بالترطيب كويس جدا. روتين المينيمم بتاعك زي ما قلت لك، غسول مرطب صن بلوك بس، لغايه ما بشرتك تتعافى تماما، شهر كده ولا حاجه تلاقي روتينك صح.